ليك. انا كنت بس عاوز اسال حضرتك عن الكلام اللي هو يعني النهارده قناه النيل للرياضه وقناه بي ان سبورت اعلنت ان حضرتك مدير فني للنادي الاسماعيلي، فانا متصل بحضرتك اعرف مدى صحه هذا الكلام. والله فاجأتني يا استاذ محمد، يعني حتى بين سبورت كلمت عن الموضوع، احنا ما زلنا يعني في تفاوض واظن في النادي افضل يعطيك الاجابه يعني الاقرب للواقع. ما احنا اخذنا تصريحات من بعض المسؤولين في النادي ان هم قالوا في 3 مدربين مرشحين، يوسف فييرا البرازيلي وكابتن خالد القماش مصري وحضرتك، فاحنا برضو قلنا نتأكد من حضرتك. والله يا استاذ محمد يعني مشكور، لكن انا في تفاوض في تشاورات، لكن لسه ما اتممناش يعني رسميا. طب وحضرتك يعني في تفاوض مشاورات، في مشاورات يعني لكن لم نتمم رسميا، يعني بما انه هناك مرشحين اخرين فعادي انهم يتكلموا ويتفاوضوا مع عده مدربين. فعلا انا منهم بما انهم. طب انت مين اللي كلم حضرتك؟ رئيس النادي هو الحاج محمد ابو السعود هو اللي كلم حضرتك؟ والله لو تسمح يعني خير يعني المعلومات هذه ما زالت يعني سخونه شويه، يعني خير يعني نعطيها في الوقت المناسب. طيب حضرتك لما ايا كان المسؤول اللي كلم حضرتك الشروط مسؤولين من النادي نعم الاشتراطات او الخصوصيات اللي حضرتك طلبتها، هل حضرتك هتيجي بجهاز ولا حضرتك هتيجي بمفردك؟ يعني ادينا برضو فكره كده اهوت برضو. والله في ظل التواجد يعني في ظل اللي الدوري شغال للحين، فمن الافضل ان يكونوا يعني الجهاز المعاون من ابناء النادي على اساس هم عندهم فكره اكثر على خصوصيات الفريق وخصوصيات الدوري. فانت اذا كان ثم امكانيه تطعيم جهاز يعني الجهاز الحالي او من ابناء النادي بعنصر يعني خارجي، هذا يعني سابق لاوانه، لكن مبدئيا لما اذا كان وصلنا لاتفاق طبعا مبدئيا يعني مصلحه الفريق يعني اظنها تقول افضل من ابناء النادي على اساس نربح من الوقت الكثير، لانه احنا ما احناش. حضرتك بالنسبه للاشتراطات الماليه حضرتك اشترطت ان انت حضرتك تاخد؟ لا ما فيش اشتراطات ماليه، فيها امور واقعيه امور مبدئيه، لكن هذا مدير اعمال هو اللي بيتكلف. انا والله ما. طيب مدير اعمال حضرتك مصري ام مش مصري؟ لا مصري، في ملف اسمه النادي الاسماعيلي، هو مصري. مصري من مصر. طب اسمه ايه؟ اسمه شادي. طيب حضرتك المفاوضات يعني اخر مكالمة كانت مع حضرتك امتى؟ احنا دلوقتي النهاردة بتوقيت الاسماعيلية الساعة 12:10 صباحا، صباح يوم امبارح بالليل ومفيش اي اتصال تم تاني. فلو تسمع اخ محمد على اساس نحترم يعني طبعا دوركم الاعلامي طبعا وبما ان شكرا استاذ محمد، فانا يعني لابد ان اكون يعني سامحني يعني خلاص انا مش عاوز اي معلومات تانية من حضرتك، بس انا عاوز اسال حضرتك فكره حضرتك عن النادي الاسماعيلي والكره المصريه، ده اخر حاجه هسالها لحضرتك. شوف انا اقول لك يعني وجهه نظري بدون مجامله،
طبعا الكرة المصرية يعني أثبتت يعني مكانتها في أفريقيا والعالم العربي، وطبعا يشرف كل مدرب عربي انه يعني يدرب فريق مصري ويتبادل افكار او الاخوان بالتربيه المصريين. لفكره النادي الاسماعيلي، حضرتك يعني تابعت النادي الاسماعيلي من قبل، لان النادي الاسماعيلي يعني عندنا في مصر بيقولوا ان هو قاهر الانديه التوانسه الكبيره، يعني التونسيه الكبيره زي الافريقي وزي الترجي. صحيح. بصراحه احنا يعني انا مانيش متواجد في تونس، لكن عندي يعني 25 سنه في بلجيكا، لكن متابع يعني كرة القدم العربية والتونسية. تتذكر أسماء من احنا بذكر يعني الإسماعيلي، في ثقافة الإسماعيلي يعني، أو حتى في مخيلتي ما زالت ذكريات مقابلة الإفريقي والإسماعيلي يعني في كأس أفريقيا ما زالت في مخيلتي. أيوة. فاحنا يعني شهرة الإسماعيلي وخصوصا ثقافة الكرة الخاصة بالإسماعيلي متواجدة في فكر كل التونسيين. ربما يعني افتقد بعض الشيء هذه الجمالية في الكرة، لكن الثقافة وثقافة اللعب الجميل وحب اللعب الجميل لجماهير الإسماعيلي ما زالت متواجدة. ان شاء الله ربي يوفقنا اذا كان تم يعني اتفاق مع الاخوان المسؤولين بعد مراحل، يعني بعد اكتشاف الفريق وتحليل الفريق، نكونوا يعني نحاولوا يعني نكونوا عمليين ونحاولوا ما نبعدوش على ثقافه الفريق، يعني ما تجيش ثقافه اخرى يعني غير الثقافه اللي متعود بها الفريق. أنا بشكر حضرتك على رد حضرتك وأسلوب حضرتك المحترم، وأتمنى لحضرتك بارك الله فيك. بارك الله فيك أخ محمد. اسمح لي يعني طبعا ما حبيتش ندخل في جزئيات احترام لمجلس الإدارة. لا أنا بحترم واحترام للإخوان المدربين اللي ممكن هم يعني لازالوا يعني يتواصلوا معهم. ربي سبحانه وتعالى لو كتب يعني أن أكون مدير فني من نادي الإسماعيلي فهو شرف لي، نطلب من ربي توفيق لي إذا كنت مدرب، واطلب التوفيق للزميل اللي ممكن يكون في مكاني والإسماعيلي بصفة عامة في مشواره هذا الموسم. أشكرك يا كابتن وبالتوفيق إن شاء الله، وشكرا لحضرتك للمرة الأخيرة. شكرا يا فندم. شكرا أستاذ محمد. السلام عليكم. شكرا.